إذا كنت حابة تحصلين على حواجب كثيفة، ما عليك إلا أنك تتبعين الخطوات التالية. بفرشة الحواجب مشطي حواجبك لفوق، بعدين املأي الفراغات بالقلم ومدي اللون فوق الحاجب. احرصي على أنك تختاري لون يناسب لون شعرك. بفرشة إلها زاوية أو أنجل برش، مدي كمية بسيطة من بودرة الحواجب على كامل الخط اللي رسمتيه بالقلم. كآخر خطوة، ثبتي حواجبك بالواكس الموجود بداخل العلبة.